خلاص بقى كده كلنا بناخد اوزempic، وكلنا بناخد مونجارو، وكلنا بناخد وجوفي، كلنا بناخد ترازابيبتايد او بناخد سيماجلوتايد. طب بس انا عايزه اقول حاجه، هي وحشه ولا حلوه؟ هي بتخسس ولا لا؟ هي بتبني عضلات ولا لا؟ طب هي بترفع الحرق ولا لا برضه؟ طب هي بجد بتعمل شلل في الامعاء او ضعف في حركه الامعاء ولا لا؟ يعني هي حاجه حلوه قوي يا دكتور ولا هي حاجه نص نص؟ طيب، ورقه وقلم كده بقى، تعالوا ركزوا معايا واحده واحده. خلينا نتفق ان الناس اللي بدأت تتعمل عليها الأبحاث للسيمابلوتايد والتراسابيبتايد، اللي هي مونجارو والأوزيمبيك والجوفي وات ايفر يعني اسمها التجاري ايه، هي ناس كانت بتعاني من السكر ومقاومة الأنسولين أو السكر من النوع التاني، وابتدت تاخد ده علشان تتعالج كويس. طيب ايه هو السيمابلوتايد؟ ابروفد، ابروفد للتخسيس على فكرة. الوجوفي ويو كان سيرش يا جماعة، ابروفد من سن 12 سنه في علاج السمنه. اه ولكن عايزه اقول حاجه، هي بتعمل ايه؟ هي عباره عن حاجه، انا مش هشرح مصطلحات طبيه عميقه خالص، انا هقول بس هي بتعمل ايه. انت بتاكل، فالاكل اللي انت بتاكله ده بيقعد في المعده وليكن مثلا ساعه، هي بتخليه يقعد مثلا ساعتين، تخليك دايما ايه، شبعان لفتره طويله. لو جيت بقى تتغابى وتتسلى وتاكل، تفضل تاكل فتلاقي الاكل واقف لك هنا، حاسس بحرقان، حاسس بحموضه رهيبه، حاسس انك عايز ترجع والكلام ده كله. طيب لا يا دكتور، على فكره في ناس بتحس باعراض زي غمان النفس، زي مثلا وجع في المعده، زي احساس ان هو بيرجع فعلا. هل ده طبيعي يا جماعه؟ ده مش طبيعي دايما، لان ده معناه ان ممكن تكون الجرعه الزياده للمريض، فمهم جدا ان احنا عشان ناخدها لوحدنا لازم حد يديها لنا. طب يا دكتور هي ممكن تساعد في بناء العضلات؟ بص يا فندم، هي بتنظم لك حركه الانسولين، بتحسن لك او بتنظم لك يا فندم احساس الجوع والشبع، فبتخليك تفكري دقيقتين قبل ما تاكلي، فتاكلي وانتي شبعانه مش وانتي مغيبه لمجرد ان الجوع مسيطر. فدي نقطه مهمه جدا تقدر تساعدنا في ان احنا نخس بشكل كويس. ولكن انا عايزه اقول حاجه مهمه جدا، هل انا ينفع اخدها لايف تايم؟ لا طبعا يا جماعه، احنا بناخدها بعد ما نعمل تحاليل انزيمات كبد، وبنعمل تحاليل دهون، وبنعمل تحاليل سكر تراكمي، وبنعمل تحاليل مقاومة انسولين عشان نشوف ينفع ناخدها ولا ما ينفعش. ولو احنا بناخدها حصل لنا اعراض قوية جدا بنوقفها، مش بنكمل عليها. طيب عايزة اقول حاجة، هي طيب يا دكتور ليها دارك سايد؟ يا جماعة بيحصل جاستريك باريسز، وده الناس بتخش فيه المستشفى، والريكوردد في 152 ألف حالة 4/10%. فده دارك سايد ولكن مش مع كل الناس، ولو حصل بنبدأ نبلغ. ده بيحصل امتى؟ في ناس حصل